السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمناكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو هذا اللي جاني عليه طلب كتير كتير مهم. اليوم غادي نوريكم الطريقة كيفاش تحلوا جيميلات متعددة بدون رقم الهاتف، بدون رقم الهاتف. يعني الناس كتواصل معايا كتقول لي راه ما عطانيش نحل زعما اكثر من جيميل واحد، راه بغيت نخدم به الطريقة فلان فلانيه، راه هادي راه هادي. المهم اليوم انا جبت لكم الحل، تبعوا معايا خطوة بخطوة حتى الاخير باش تفهموني. اول حاجة غنمشيو ل Play Store، نمشيو هنا Play Store. ملي كنحلو Play Store كيعطينا بحال هكا هاد الصفحة. غنمشيو لهاد الايقونه هادي اللي بالزرق كيكونوا فيها الجيميلات. فين كنمشيو عاود لهاد السهم هذا نبركو عليه، هنا كيعطيونا الجيميلات اللي déjà عندنا. كنمشيو ل ajouter un autre compte بحال هكا، غيطلب منك ال vérification. مزيان، غادي تعطيك هاد الصفحة هادي. فين غتجي لهنا créer un compte، برك عليها، غدير pour moi. هنا غادي تدخل المعلومات ديال الجيميل اللي بغيتي. المهم غنجيو هنا غنديرو نجي هنا دير la date de naissance مثلا، تجي هنا دير le genre واش راجل مرا. مهم femme، غدير suivant بحال هكا. هنا كيعطيك اقتراحات، بغيتي واحد منهم عجبك راه كتبرك عليه، ما بغيتيش تدير gérer votre propre adresse. نديرو gérer votre propre adresse، نديرو نجيو هنا عاود. المهم قالك le ce nom d'utilisateur est déjà utilisé، هذا déjà خدام به شي حد. نديرو نزيدو واحد الاضافة باش يكون مختلف. Voilà، هنا كيقول لك دير ال mot de passe، ايوا نديرو ال mot de passe. هكا هنا كنجيو بغيتي دير الدولة ديال المغرب كتخليها، بغيتي دير دولة واحدة اخرى مثلا الناس اللي كيبغيو يديروا يخدموا بدول واحدة اخرين، مثلا انا درت في الجيميل المانو مينو، غادي نمشيو لالمانيا. المانيا فين هي؟ ها هي. صافي، هذا ال négatif ديالو. ما كتدخل لا نمره لا حتى حاجة، كتجي هنا كدير ignorer. انت دابا ماركيتي انه ال négatif ان راه زعما راه د المانيا. بالنسبة للناس اللي كيخدموا بال VPN ما تخليش المغرب، انت داير واحد الجيميل ديال مثلا امريكان، غتجي هنا غدير امريكا، كلشي كاين. États-Unis، غتلقى États-Unis. صافي، ما كتكتب لا نمره لا حتى حاجة، كتجي هنا كدير ignorer بحال هكا. شفتوا؟ صافي، ها هو عطانا les informations ديال le compte، هما هادو المعلومات ديال ال compte. كتجي كدير هنا suivant، ها هو صافي راه مريقل. كدير j'accepte بحال هكا والسلام. نستنى واحد شوي. Voilà، راه كتجي كتلقاه هنايا مع الجيمايلات. ها هو، ها هو، شتي، ها هو. هاد الطريقة هادي راه كتعطيك الحق تحل 5 ديال الجيمايلات في نهار واحد. كتميك واحد شوية، واحد 3 ايام بحال هكاك، 4 ايام، كتعاود عندك الحق باش تحل 5 اخرين. فهمتوني؟ مثلا انا اليوم غادي نحل 5، غادي نميك، ملي غتكملي ديك 5 ما غيعطيكش الحق، ديك ignorer ما كتبقاش جهة الرقم، ما غاديش الحق زعما يعطيك الحق انك تكمل اكثر من 5. غادي تسنى واحد 3 ايام، 4 ايام، 5 ايام بحال هكاك، تعاود ترجع لنفس البلاصة هنا Play Store وتعاود دير نفس الطريقة، غادي يعطيك الحق انك تعاود تخدم جيمايلات جدادين. صافي، متفقين؟ ايوا الا وصلتي حتى لهنا واستفدتي معايا، خلي لي واحد التعليق و j'aime وشي abonné تكون هي هذيك. شكرا وعواشركم مبروكه. ومرة مرة غنلوح لكم فيديوهات بحال هكا باش تستافدوا، لان الناس كثيرة كتواصل معايا تتقول لي كيفاش غادي نخدم جيمايلات بدون رقم الهاتف. يلا السلام عليكم.